لا فامي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كي دايرين؟ هانيين؟ كي درتو مع رمضان؟ الحمد لله الصراحه. رمضان دايز كيجري، ما حسيناش بيه. الجو مزيان، ما كاينش الصهد، يعني الجو بارد ملائم للصيام. اللهم لك الحمد. الحمد لله. جيتكم اليوم ان شاء الله بفيديو جديد. سمحوا لي راني كنتعطل عليكم بزاف باش كنحط مؤخرا، مي عندي ظروف خاصه. ان شاء الله يا ربي نتجاوزوها بخير وعلى خير، ونرجعوا للنشاط والحيويه ان شاء الله معكم. اذا اليوم قلت لكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله معروضين للفطور عند بنت اختي، فغادي نشارك معكم. غنشارك معكم اي حاجه درناها ان شاء الله، وهانتوما معنا. اذا البنات، اول حاجه غنشارك معكم اللي فقنا الصراحه، عافقنا ودخلنا الكوزينه. اللي بدينا بها غادي البلا البرينسيبال اللي غيكون عندنا ان شاء الله، غادي تكون عندنا واحد الحوته كبيره معمره بالكروفيت والفيرميسيل والشامبينيون، واكيد زيتون عطريه الحار كلشي راه كتعرفوه. وغادي نرافقوها بخضر مسوطيه لكم. فاخديت هنا واحد البرمه، درت فيها الخضره نبخرها اللي غادي نرافق بها السمك ديالنا. فخديت هنا بطاطا، خديت اللوبيا، الكورجيت، وهنايا عندي الجزر. هنايا عندي البنات بطيبيطات اللي غادي نعمرو ان شاء الله. بطبيعه الحال البنات راه اللي كاينه غادي نشاركها معكم. هذا الشيء ما عجناش في الدار، خديناه بخي من برا من واحد الباتيسري، لان كتعرفوا بحكم الانسان خدام وهذا راه ما عندوش الوقت باش غادي يوجد هذا الشيء في الدار. بون عندنا هنايا بطيبيطات صغار، عندنا هنايا دي ميني كيش حتى همايا صغار غنعمروهم ان شاء الله، وعندنا هنايا بيتزا حتى همايا ان شاء الله غادي نعمروهم. انا رجعت معكم البنات، بغيت نوريكم غير البيتزات اللي وجدنا عمرناهم على هذا الشكل هذا. راه كيف كتعرفوا البيتزات راه ما كاينش اللي ما دارهاش في رمضان، هي محبوبه الناس في رمضان بزاف. فكيف قلت لكم لاباط كانت عندنا شريناها، درنا لاصوص طوماط، درت الطون، درت الفلفله اللي شويتها وقطعتها، ومن بعد درت الفرماج حمر من الفوق. صافي دابا بقى لي غير الزيتون كحل، غادي نزينو بها من الفوق وغادي ندخلها للفرن. هنا كيف ما كتلاحظوا عندي الربيع وعندي الثومه، غادي نوجد الحشوه ديال السمك. غادي نضيف عليها شويه ديال الملحه، غادي نضيف شويه ديال الثوم بودره، تقريبا واحد معلقه ونص صغيره، باش غادي نوجدها. نوجد كذلك غادي نضيف معلقه ديال الابزار صغيره كيف ما كتلاحظوا، ومن بعد غادي نضيف معلقه كذلك ديال الخرقوم اي الكركم البلدي اكيد. ثم غادي نضيف معلقه صغيره عامره ديال التحميره حتى هي. ومن بعد غادي نضيف كذلك واحد شويه ديال الكمون، تقريبا واحد المعلقه صغيره مع عمراش ديال الكمون. من بعد غادي نضيف عصير ديال الحامض اللي حتى هو كتعرفوا كيكون ضروري. هاد زوين هاد العصير هذا مركز غزال بنين في المذاق ديالو. كذلك غادي نضيف واحد شويه ديال الزيت البلديه، كنفضل نطيب انا بالزيت البلديه كتكون احسن. صافي ومن بعد غادي نخلط هاد الحشوه هذه مزيان باش غادي ندهن بها السمكه اللي عندي من الداخل ومن برا ان شاء الله.
هنا غادي نضيف كذلك عصير ديال الحامض. كيف كتعرفوا الحوت راه كيبغي الحامض، فغادي نضيف كذلك واحد عصير ديال الحامضه هنايا ان شاء الله. ومن بعد غادي نخلط هذيك الحشوه كامله مزيان، وغادي ندهنوا بها السمكه ديالتنا. كيف قلت لكم راني غسلتها مزيان وخليتها كتسقطر من الماء، وفلحتها من جوج ديال الجويه. فلحتها من جوج الجويه باش تدخل ليها الاقامه ديالتها، تدخل لها العطريه ديالتها مزيان. إذن البنات هنا غنقدم معكم العناصر اللي غادي نعمروا بها الحوته. عندي الكروفات، عندي السيمبيا، عندي كذلك الشعريه الصينيه اللي فزقتها في الماء سخون وصفيتها، ومن بعد غادي نقطعها. هنا عندي الشامبينيون فري اللي كان عندي في الكونجيلاتور، غادي نقطعو مزيان. عندي كذلك الزيتون خضر مقطع. عندي هنا واحد الفلفله حمراء مشويه ومقطعه، اكيد كيجي زوين البنات، الفلفله كتجي زوينه. عندي هنايا حامضه مصيره، نص حامضه مصيره وشويه د الهريسه، وكذلك واحد جوج معالق ديال صوص طوماط باش تجيني الحشوه فازقه، وعصير الحامض اكيد. ومن بعد العطريه، شويه البزار، شويه التحميره، شويه ديال بودره ديال الثوم، وشويه ديال الكمون اكيد، وشويه الربيع، وشويه ديال الثومه مطحونه.
وجدنا ان شاء الله الحشوه معنا. خديت هنايا الاناء اللي كنت درت فيه الشرموله ديال اللي شرملت به الحوت، درت فيها كذلك شويه الربيع شويه ديال الثومه. الان غادي نفرغ هاد الحشوه ديالتي هنا. غادي نضيف عليها كذلك الزيتون مقطع. غادي نضيف الحامض مصير مقطع صغير. عندي هنا معلقه ديال الهريسه اللي كتبقى اختياريه. غادي نضيف كذلك شويه ديال العطريه. عندي هنا شويه ديال الابزار، بودره ديال الثوم عندي هنا كذلك عندنا العطريه ديال الحوت. غادي نضيف واحد المعلقه كبيره عامره. غادي نضيف كذلك صوص الصوجا. اذا هنايا صوص الصوجا قلت لكم عندي هنايا الخفيفه والثقيله. غادي ندير قياس معلقه كبيره من كل نوع. وغادي نضيف الفيرميسيل اللي قطعت. البنات بدلت الاناء لان هذاك جاني صغير فبقات لينا. الان غادي نضيف شويه ديال الملحه. نحاولوا البنات ما نضيفوش ملحه كثيره لان عندنا صوص الصوجا مالحه. رمضان هذا راه ما يمكنش لينا نذوقوا. غادي نضيف كذلك عصير ديال الحامض. غادي نضيف شويه ديال زويته بلديه. وغادي نضيف البنات واحد جهد معلقه حتى لجوج المعالق ديال لاصوص طوماط باش الحشوه تجينا من الداخل طريه ما تجيناش ناشفه. كنظن غادي نكتفي بهذا الشيء. الان غادي نخلط مزيان هاد العناصر وغادي نعمروا بهم ان شاء الله الحوته ديالنا. الان غادي ندوزو للحشوه ديال لي كيش لي ميني كيش. خديت مقيله درت فيها بصيله مشلضه، زدت عليها جوج دروس ديال الثوم. غادي نزيد عليهم شويه ديال الملحه. غادي نخليهم واحد شويه حتى ينزلوا ليا. تتبال شويه البصله. وديك الساعه غادي نزيد صدر الدجاج اللي عندي مقطع قطع صغيره. اذا هاد الحشوه هذه غادي نديرها بصدر الدجاج ان شاء الله. غادي نشحر البصله شويه. بعدما وجدت الحشوه ديال لي كيش ها هيايا. الان غادي ندوزو لاباغاي اللي غادي نديرو. عندي هنايا 3 البيضات. راني ما كنعطيكمش المقادير، راه كيف ما كنقول لكم ديما راه كل واحد على حساب الكونتيتي اللي عنده، ما ملزومينش بشي عبارات كيف كنقول لكم. اذا هنا عندي 3 ديال البيضات. غادي نحتاج كذلك الكريم كويسون كريم فريش.
غادي نحتاج المليحه، البزار والكوزه اللي غادي نحك حتى هي. اذا على بركه الله ندوزو للبريباراسيون. البنات الان غندوزو للطبيطات صغار ان شاء الله. غادي نديرو ليهم حتى هما واحد الحشوه اللي كتكون من عندي هنايا واحد جوج حزوات صغار محكوكين. هذه اكيد البنات الهريسه كتبقى لي اختياريه. عندي هنايا واحد العلبه ديال الطون، عندي كذلك شويه ديال المايس اي الذره المعلب. غادي نحتاج كذلك الزيتون الاسود، الا عندكم حتى الزيتون الابيض مقطع حتى هو يمكن لكم ديروه. وغادي نجمع هذه الحشوه هذه ان شاء الله بواحد المعلقه ديال المايونيز، وغادي ندير الملحه وغادي ندير البزار. اذا على بركه الله نوجدوا الحشوه. على بركه الله غادي نوجدوا الحشوه. نسيت البنات الخس، غتاخذوا الخس وغتقطعوه بحال هكايا صغير. الان غادي نخلطوا الحشوه كامله.
البنات، رجعت معكم بعد ما تقريبا وجدنا جميع العناصر اللي غادي نحتاجوها ان شاء الله في الفطور. هنا بغيت نوريكم راني درت هربر، اي زرع مفسخ، كل واحد كيفاش كيقول ليه، لان صراحه عينا من الحريره فقلنا علاش لا نبدلو. ها هو كيطيب كيوجد معنا. وبغيت نشارك معكم واحد التحليه اللي كتجي غزاله زوينه ورائعه. فندوزو المقادير. كنحتاج الاطرو ديال الحليب، انا خويتو يلا خويتو، الصراحه كنت غادي نديرها وانا نقول علاش لا ما نشاركهاش معكم. اطرو ديال الحليب. غادي نحتاج كذلك واحد 4 المعالق ديال المايزينا، وغادي نحتاج واحد الساشيه ديال الفلون ديال الفاني، وغادي نحتاج واحد 4 حتى 5 المعالق ديال السنيده اللي كتبقى على حسب الذوق. غادي نخلط كلشي في الحليب مع الحليب، وغادي نديرو فوق البوطه يطيب تا يغلى ليا، ونفرغوا ديك الساعه في الكيسان، ومن بعد نوريكم كيفاش غادي نزينو البنات. واخيرا بدينا كندريسيو في داكشي اللي وجدنا. هادو اللي كيش اللي عمرت معكم. هنا لي سيغار ديال السمك، هنا بسيطلات صغار ديال الدجاج واللوز، وهنايا بريوات كذلك ديال الدجاج واللوز. اذا هذا هو البلا اللي وجدنا هاد الساعه، ومن بعد نكملو.